السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام متابعي متابعاتي العزيزات، كما كتشاهدوا اليوم حطيت لكم فيديو جديد، موديل جديد، style جديد بالنسبة للدخول المدرسي والدخول ديال الجامعه. كما كتشاهدوا معايا هذا الموديل هذا جديد، موديل زوين بالنسبة للخروجات اولا بالنسبة للقرايه. كما كتشاهدوا معايا كتجي فيها خويطات في الجناب، خويطات في الجناب، وكيجيو الكميمات بالاستيك. كما كتشاهدوا كتجي bouffante، يعني واسعة من التحت. بالنسبة للمشيه كتمشي في خاطرك ومرتاحه في المشيه. بالنسبة للثوب، توب كريب روزا كما كنخدموا به دائما، كريب روزا، la marque كريب روزا. وبالنسبة les tailles فيهم جميع les tailles من ال S حتى 4 XL. وبالنسبة للوينات راه كاين لوينات مختلفين، كل لون مختلف على الاخر. بالنسبة للربطه ديالها كما كتشاهدوا في الجنب هكا كتجي كتربط في الجنب ديالها باش كتعطيك ال forme ديالك نتيا، يعني كتجيك واسعه. بغيتي تضيقيها كتحزميها على حسب انت بغيتيها، بغيتي تخليها واسعة خليها، وبغيتي تزيريها زيريها. هاد الموديل هذا راه فيهم في اللوينات كاملين كما قلت لكم، اختاروا اللون اللي بغيتوش ولا la taille اللي بغيتو وتواصلوا معنا في la page حجابيل في الانستغرام، ونديك الساعة نصيفط لكم ال commande لجميع المدن في المغرب. كنوصلوهم التوصيل المجاني لجميع المدن في المغرب. مرحبا بكم، خليكم مع الفيديو، واللي بغى شي حاجة مرحبا يدخل la page حجابيل ويدخل وي commander من عندنا، ومرحبا بكم. وكل الجدد اللي انضموا لينا لا هنا في القناة ولا في بالنسبة لعندنا في الانستغرام، مرحبا بكم ونتمنى لكم فرجه ممتعه.